رجالة كتير وصل بيها الحال انها تعمل كده وبكل بجاحة، وكمان عايزين زوجاتهم يعملوا كده. للأسف أنا جوزي واحد منهم، وللأسف برضو كان سمعت كلامه لحد ما في يوم أبويا عرف اللي أنا بعمله أنا وجوزي، وطردنا في الشارع واتبرى مني. وقبل ما نبدأ القصة ونعرف إيه الحكاية، ما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنت عليه الصلاة والسلام. وما تنساش لو انت اول مرة تشوف قناتي على اليوتيوب او تشوف صفحتي على فيسبوك او تيك توك، ما تنساش تدعمني بلايك للفيديو، وما تنساش تعمل لي اشتراك او فولو. هكون سعيدة جدا لو اتضميت لعائلة وردة. ولقيت جوزي جاي بيقول لي والله يا حبيبتي احنا في الزمن ده كل الرجالة بتعمل كده، وانتي بس اللي ما تعرفيش حاجة، وعمرك ما اتكلمتي في خصوصيات مع حد، وبرضه محدش هيجي يحكيلك خصوصياته والداخليات بتاعته. بس والله كل الناس دلوقتي بقت بتعمل كده، ومحدش بيفكر في العيب والحرام والصح والغلط. المهم الطرفين يكونوا مبسوطين. وكمان انا مش مقصر معاكي في حاجة، يبقى لازم تسمعي كلامي لانه لا عيب ولا حرام. قلت له ازاي؟ انا متأكدة انه عيب وحرام. فضل يقنعني انه مش عيب وحرام، واني لازم انفذ اللي هو عايزه علشان نكونوا مبسوطين. انا بسمع كلامه كنت بفكر يا ترى هو فعلا عنده حق وده بيحصل ومحدش فعلا هيحكي عن خصوصياته، ولا ايه الحكاية؟ لحد ما في يوم لقيته جاي ومتعصب جدا وبيقول لي ايه الاكل ده؟ انت عارفة ان ما باكلش الاكل مالح. قلت له لا الاكل مش مالح. قال لي لا الاكل مالح، وقام مسكني ضربني وقال لي غوري مش عايزه اشوف وشك. طبعا اتأثرت جدا وصعبت عليا نفسي، وقمت لميت هدومي انا وعيالي ورحت على بيت بابا، لاني اصلا انا مش عارفه عملت ايه لكل ده، واستغربت هو بيعمل معايا كده ليه. رحت عند بابا وعدى كذا يوم وهو ما فكرش يكلمني حتى، لحد ما عدى 10 ايام وجه عند بابا وقال له ان كان متعصب وانها ساعة شيطان، واني الم حاجتي واروح معاه. انا سكت وهديت الموضوع ولميت الحاجة وروحت معاه. واحنا مروحين قلت له بص دي اخر مرة تمد ايدك عليا فيها. عدى بعدها 3 اسابيع وبرضه لقيته بيتلكك وبيزعق علشان طلب يكون معايا، وانا قلت له اني تعبانه. طبعا ما عجبهوش وقال لي انت ازاي تقولي لي كده؟ قلت له طب وفيها ايه؟ ما انا كتير بقول لك تعبانه وكنت بتعدي. ما اقتنعتش وفضل يزعق برضك، وجابني من شعري وعمل اللي عايزه بالغصب، وانا كنت منهارة جدا من العياط. وهو زعق برضك وقال لي على بيت اهلك. وبابا استغرب وقال لي هو في ايه؟ قلت له معرفش بقى هو ملبوس ولا ايه، كل فترة كده لازم يعمل مصيبة ويغضبني. بابا كلمه علشان يفهم في ايه وانا مزعلاه في ايه. قال له هي عارفة كويس قوي. بابا جه قال لي، قلت له والله ما اعرف يا بابا انا مزعلاه في ايه ولا قصرت في ايه. قعدت برضك 10 ايام وجه خدني انا والعيال وروحنا. قلت له لا معلش بقى فهمني كده هو ايه الموضوع اللي بيحصل كل مرة ده؟ قال لي ابدا ساعة شيطان مش اكتر. قلت له طبعا انت عايز ايه بدل ما انت بتتعصب وبتعمل كده وبعدين بترجع طبيعي؟ قال لي انا مش عايز حاجه. قلت لك دي وزة شيطان، وبعدين ما انا باجي اخدك في الاخر واديكي اهو بتروحي عند باباكي وتشوفيه وتقعدي معاه شويه. وقتها انا قلت ان اكيد ورا كلامه وتصرفاته دي مصيبة، وان هو اكيد بيخوني، وفي ان انا لازم اعرفها. وقررت اني ما ادهوش فرصة واني ما اغضبش واسيب البيت تاني. وفعلا اسبوعين عدوا ونفس التوقيت جه وبرضه عمل خناقة معايا على الترويق والتنظيف وان البيت معفن. ولما رديت عليه ضربني وبهدلني. انا سبته ودخلت اوضتي، بس طبعا ما لميتش هدومي ولا رحت عند بابا. هو كان فاكر ان هلم هدومي وامشي، ولما عدى وقت ولقاني ما خرجتش دخلي وقال لي ايه ده انت مش رايحه بيت ابوكي ولا ايه؟ قلت له لا ده بيتي وبيت عيالي وانا مش عايزه امشي. عدى يومين ولقيته سألني تاني هو انت مش هتروحي لباباكي؟ قلت له لا مش هروح. وبدأ وقتها يجر معايا ناعم. كملت الشهر في البيت، وبعدها بأسبوعين نفس الحكاية بسيناريو مختلف، وبرضه كملت غضبي في شقتي عادي. وقلت له انا مش هروح عند اهلي وهغضب في شقتي ولازم تتعود على كده. لقيته بيقول لي بصي يا بنت الحلال. قلت له ايوه
انا بقى مستنيه الكلمتين دول من زمان. اتفضل. قال لي الرجاله اليومين دول ظروفهم صعبه والحياه الاقتصاديه صعبه، انا كنت بغدبك علشان تروحي عند اهلك اسبوع 10 ايام نترحم من المصاريف شويه وانا اروح اتغدى عند ماما. قلت له انت بتعمل فيا كل ده وبتكرهني فيك وبتكره اهلي فيك علشان ترحم نفسك من المصاريف؟ قال لي مش عيب ومش حرام، هو انا عمري قصرت معاكي؟ قلت له ما عشان ما قصرتش ازاي اصلا تفكر كده؟ وبعدين ابويا ذنبه ايه؟ لقيته بيقول لي ان انا ابويا ظروفه كويسه وان كل الناس بتعمل كده وما فيش واحده من صحباتك هتيجي تحكي لك، وان هو خلاص عرفني وان انا من نفسي لازم اعمل كده كل فتره. وفضل يزن عليا ويقنعني لحد ما فعلا عملت اللي قال لي عليه، ورحت قعدت عند بابا بحجة ان انا شديت معاه في الكلام مرة في التانية في التالتة، لحد ما في يوم بابا حصل له ظروف وحشة قوي والدنيا باظت، وبابا على المعاش اصلا، ويعني المعاش على القد. كلمته في التليفون وقلت له بابا المعاش خلص منه وبابا ظروفه وحشة وحكاية طويلة قوي وانا همشي. قال لي لا اوعي تمشي، ابوكي هيعرف يتصرف ان شاء الله حتى يستلف، لكن احنا هنعمل ايه؟ ما احنا علينا اقساط وجمعيات. قلت له هو ايه اللي انت بتقوله ده؟ بطل اسلوبك ده بقى، انا هاجي يعني هاجي. فضل يقنعني ان بابا هيعرف يتصرف، فانا قلت استنى يومين 3 لحد ما اشوف الدنيا. لكن المفاجأة ان بابا اصلا كان سامع المكالمة كلها من ورا الباب، وطبعا بابا جابني من شعري وفضل يشتمني ويقول لي انت بتاخدي رزق اخواتك، انا مربيتكيش التربية دي، انت مش بنتي ولا اعرفك، غوري في داهية. وطبعا طردني من البيت وقطع الكلام معايا، وروحت بيتي واتخانقت مع جوزي بسبب اللي حصل، وهو بيقول لي بكرة يادا لكن انت كده هتروحي ازاي تاني؟ قلت له هو انت ما عندكش دم؟ بابا مقاطعني وانت كل اللي بتفكر فيه انا هروح ازاي؟ وانا من اليوم ده وانا قافله على نفسي ومش عارفه اتصرف ازاي مع جوزي، ولا حتى اعمل ايه مع ابويا واخليه يسامحني. وطبعا دلوقتي انا مش عارفه اعمل ايه مع جوزي المجنون ده، ولا حتى عارفه ان انا اكلم بابا واراضيه، فياريت تساعدوني وتقولوا لي اعمل ايه في مشكلتي دي. ودي كانت مشكلتي النهارده. يا ريت ما تنسوش تقولوا رايكم لصاحبه المشكله في الكومنت، وما تنسوش دعمكم ليا باللايك والشير. وزي ما قلت لك لو اول مره تشوف قناتي على اليوتيوب او صفحتي على فيسبوك او تيك توك، ما تنساش تدعمني بلايك للفيديو، وما تنساش تعمل لي اشتراك او فولو. هكون سعيده جدا لو اتضميت لعيله ورده، واشوفكم على خير في فيديو جديد وحكايه جديده ان شاء الله.